مساء الفلكيات. هو ايه صوت الفضاء؟ يعني لو طلعنا فوق نسمع ايه؟ الحقيقة انك في الفضاء بره مركبتك الفضائية مش هتسمع اي صوت خالص ولا حتى نفسك، لو انت مش متعلق في المركبة ومفيش حبل ومفيش اي حاجة. يعني لو اعتبرنا انك تهت في الفضاء وقعدت تصوت من هنا لبكرة محدش هيسمعك. طيب ده ليه بقى؟ عشان نعرف الإجابة لازم نفهم الأول هو الصوت أصلاً بيتنقل إزاي من مكان للتاني. الصوت بيتنقل عن طريق الفايبريشنز، الاهتزازات. لما يطلع صوت مني عشان يوصلك بيقعد يخبط في الجزيئات بتاعة المادة اللي بيني وبينك لحد ما يجيلك، وده معناه إن لازم يكون في مادة بيني وبينك، زي مثلا الهواء أو المية. الفضاء بقى فاكيوم فاضي ما فيهوش مادة، وبالتالي مفيش حاجة الصوت يتحرك من خلالها، وعشان كده مهما عملت في الفضاء محدش هيسمعك. بس في حاجة بقى، لو كتبنا على الإنترنت صوت الفضاء أو Sound of Space هنلاقي فيه أصوات فعلا. إيه بقى ده؟ الفضاء فيه ذرات وجزيئات، وإلا النجوم والكواكب وكل الدنيا اللي فوق دي إيه؟ عبارة عن إيه يعني؟ الفكرة بس إنك برضو لو إنت فوق مش هتسمع حاجة. الله، ليه بقى؟ لأن بكل بساطة الكثافة قليلة جدا، فكل فين وفين ما الصوت هيلاقي جزء يخبط فيه، وبالتالي الصوت اللي هيطلع هيبقى ليه very long wave length، طول موجي طويل جدا، وده إن ما تقدرش تسمعه. لكن العلماء بياخدوا الموجات دي ويغيروا الطول الموجي والتردد بتاعها ويحولوها لحاجات تنفع ودنا تسمعها عن طريق process اسمها sonification. يعني بحول الداتا اللي جايالي ايا كانت هي ايه لصوت، ودي هي بالظبط الأصوات اللي لو فتحنا ودورنا على النت هنلاقيها. آخر لينك موجود في المراجع ده لينك تبع ناسا، واخدة الصور اللي هي مصوراها بالتلسكوبات بتاعتها ومحولاها لأصوات، ولينك لذيذ جدا. دمتم فلكيين.